هذه عائلة، انظر بماذا تقتات هذه العائلة. هذا الشيح، هذا الشيح فريجيدار كأنها يعني من الأنعام، نقدروا نصنفوها في الأنعام يعني كما قلنا. هذه بالنسبة لمناطق الظل. انظر يعني ها لا يوجد شيء. ها انظر العائلة، يعني هذه عائلة جزائرية، جزائرية. ايه الناس يرمون يعني يرمون اللحم والخبز في كرمكم الله في المزابل. انظر الى العائلة الجزائرية، لا يوجد شيء يعني. هذه ادنى معيشة، يعني معيشة، يعني معيشة الانعام. انظروا ياكلون الشيح هنا. كاين الشيح. ايه الشيح. كاين الشيح. يا ولاد الجزائر، يا ابناء الجزائر، يا الشعب الجزائري، كاين الشيح parce que السيد مريض بالسكر يشرب في الشيح، بصح ولاده واش ياكلوا؟ ونجي عندك.